جرب لو مقطع صغير. ما ادري شو اغني لك. جرب. تجينا اوقات، لا مش تجينا اوقات، انا تعبان افهموني. مع صدى. اخ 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 اخ، انا تعبان فهموني، تطلع روحي كل ساعة إذا ما أموت موت الله أسوي الليل طرقاعة. خلص وقف اخوي وقف، شغل لي موسيقتك بلا مريض، شغل لي موسيقتك يا زلمة. والله علي الحرام غير تصحى يا رجل، شغل. يلا يلا لخاطرك والله، والخاطر هالناس الطيبة اللي من طرفك. شغل لي موسيقتك. إيه. الله يا فيصل. يلا نجيبها وين؟ يلا جيب لي موسيقى. يلا شاهين، يلا يلا اخوي، هذا البيت مع فيصل، جهزوا حالكم للتصاميم. يلا زمان اصلا عن التصاميم. يلا جاهز؟ جاهز اخوي، شغل. رودي ويلكم اخوي، ارحب بالشيخ. احنا تحاول خذ قفازات اذا فيك حيل يا صاحبي. شغلها. عيش قول. يقول يا فيصل كافي من البعد هجرك ترى دم، وعيون من الدمع تبكي ترادم. ترادم، ذكرت اسمك وحز قلبي ترادم، ضرب ضلعي وكسر ضلعين بي. الله. علي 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 علي. الله. ولك علي ضيم النوايب ما تعدي المصايب يمي توقع، بويا ما تعدي دخيل ودخل عندي ومات عندي، هلا وشتاله متحلفين بيه. الله أكبر. يقول هجر عين الفرح يا ترف بعدك، ويا عظيم البيه ما ترضاه بعداك، أريد أن صحبتك ما أريد بعداك، لأن أنت الهوى والماي لي. الله. يقول هل للمكان ذاكرة؟ هل للمكان ذاكرة يتذكر الوجوه مثلما للجسد ذاكرة؟ للمكان ذاكرة، المكان هم له ذاكرة. الله. يقول المكان اللي تشاوفنا وضحكنا هواي، المكان اللي تشاوفنا وضحكنا هواي، امس مريت للوحدي وردت للبيت اجيبه وياي. الله اكبر يا فيصل. الله عليك، قول. الله، ارجع ايده، ارجع ايده، ارجع. المكان اللي تشاوفنا وضحكنا هواي، امس مريت للوحدي وردت للبيت اجيبه وياي. الله اكبر، الله اكبر، وينك؟ هذا يعني من كثر ما المكان غالي عليه راد ياخذه للبيت وياه. تخيل بس، تخيل mix يعني الشارع تشيله وتجيبه لبيتكم لين بيه ذكرى بس. قول قول mix. يقول صحيح بعيد بس قلبي شعر بيك. ايه. حزين وباقي اكتب. ايه. شعر بيك عجيبة شلون ظل اسود شعر بيك وانا بفرقاك بس الشيب بي. الله، ولك لا تظل كل ساعة تسأل جاي رمم بالخراب البي عفته، لا تظل كل ساعة تسأل جاي رمم بالخراب البي عفته، ولا تقلش يوجعك توجعني انت. انا صح عانيت بعدك بس قويت، وهاك هاك هاي يسأل صورك. أنا صح عانيت بعدك بس قويت، وهاك هاي يسأل صورك، أمس لما قلبتهن ما بكيت، يشهد الباب على جبي قد جيتك، وكنت ارد مخنوق وحدي. انا صح عانيت بعدك بس قويت، اخ اخ امان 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 امان. هذا اخر شعر بدي اهديه اهداء وبتردوا علي وبعدها تصبح على خير. يلا. يقول افرح لو شفت وجهك وسر بي، وحبك ثابت بقلبي وسر بي، وسربية شما طال الدرب امشيها وسربية، واحط بيدك خاتم وهاي هي، واحط بيدك الخاتم هاي هي. الله. آخ آخ جبت لك روحي رح بلها واهلها، لزعلك دمعتش فيها واهلها، اغث لك شيخ ديرتنا واهلها، المهم قلبك يظل راضي علي. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. والله ماكس مشكلة. جيب الكرسي، جيبه. مرضان انت؟ والله تعبان يا ماكس، ما اقدر. بالله عليك. والله الكرسي راح يرفع عليك قضية باكر. انا شحلية خربيك شحلية انا انتم. والله صدق راح يرفع بينا دعوة الكرسي. لازم الكتمان يوصل حده مرات، بس المشكلة شو تريد تحكي؟ ما يقدر يسولف، يبكي، يرتاح. انا حتى بكي ما قادر ابكي. اتحطم واشوف احلامي تنهار. وانا ايش عندي؟ كلمة هضيمة. وانا ايش عندي بس كلمة هضيمة. قنع نفسي اقول ان باكر تهون، ما تبقى على حال، احسبها غيمة، صار سنين اقول ان باكر تهون. لا ميت يا فك قلبي، ضيمي سقف عندي وحبل بالبيت موجود، ما طلع بعد فكرة قديمه. رحم الله والديك، رحم الله. ايه، والدينا ووالديك يا حبيبي. رحم الله. يقول يخلص يومك وترجع للفراش، خوفك والقلق يبدون بدون تشريح. تشريح، حرب بين المخدة وراسك تصير. وصوت التعبوك باذنك يصيح. ما تقدر، ما تقدر، وصعبة وتتعب هواي، حياتك غلطة. يا ميكس، حياتك غلطه يحتاج لها تصحيح. دور لك طريقة وحاول تنام، ترى بس تبقى قاعد حظك يطيح. طيح الله حظك، الله اكبر يا شيخ. دور لك طريقه وحاول تنام، ترى بس تبقى قاعد حظك يطيح. حظك يطيح، ايه. هذه الحرب، هاي المعركة، شايفها قبل النوم اللي تصير بين المخدة وراسك. والله. بالك يا تضرب في زلمه. المخدة الليل كله. من التفكير. ما هم شو قالوا؟ قالوا تجينا اوقات ادور ببيتنا سلاح. ايه، وارغب راسي ويشوفوا لي دفان. وفرغ براسي ويشوفوا لي دفان، لان من انا جاهل وانا متعوب، 10 سنين عمري وبيدي دخان. الله يرحم والدك. لا، اكو واحد شاعر، تدري ايش قال؟ ها. قال حالوب، تعرف الحالوب شنو؟ شنو؟ الحالوب هذا الثلج اللي ينزل، الثلج المدور اللي ينزل. يقول حالوب ترست المخاد، امنيته انام وراسي بارد. يعني يقول بالمخده مخلي حالوب بس حتى ينام وراسه بارد، يعني شوف الوصف مالته. اي والله، حالوب ترست يقول حالوب ترست المخاد، امنيته انام وراسي بارد. الله اكبر، هذا اي شلون؟ والله عمي، عندنا شعراء هنا مكس يكتبون اشياء احنا عراقيين نصفن بين، نقول شلون جت على باله يكتب هيك. عندكم منطقة بالعراق يا فيصل. غير اللي يرضي الله وياك ما سويت، وانت اللي يغضب الله وياي سويت. الله الله، والله صدق، والله صدق. يا فيصل. ايه. عندكم منطقة بالعراق شارع او بلد او قرية بس العالم تكتب فيها شعر على الحيطان. والله مكس ما ادري. ايه، شفت هاني بالك طلع لي مرة فيديو. انا وعدت حالي وعد اذا اجيت العراق الا اقعد متنبي. او اقرا كل شعرها. مكس، انت تدري ايش يراد لك من تجي هنا؟ تحضر مهرجان شعري. طب خذني. إيه، بس تعال انت، انا هم ما حاضر، انا هم لازم اروح بغداد ونحضر انا وياك سويه. وهاي الشعراء كلهم اصدقائي، عزام، سجاد صباح، هذول اللي القامة مال الشعر الشعبي حاليا، يعني هم الولد الموجودين اللي الناس تعرفهم بالشعر الشعبي حاليا. كلهم اعرفهم، يعني نتواصل وياهم، نروح نحضر مهرجان، راح تقوم تبكي بالمهرجان، تعرف شنو تبكي؟ يجون. اسمه فيصل، اسمه شارع المتنبي. شارع المتنبي بغداد، صح؟ اي. إيه. شارع المتنبي ببغداد. ايه. انت تعرف اقوى محافظة بالشعر منو؟ مين؟ الناصريه. والله كتبوا لي بال comment. ولاده للشعراء الناصريه، مستحيل. ما يحتاج اعاتب قلب الخلصان. بعد أنا بعد بعد. انا من البداية توقعتها. ايه. شفت لك اشي عجبني قلته انت، قلت انت قلت جازفتي بسمعتي بعشرتي وياك. هملت اسمي ودست فوق التقاليد، إيه. ومحسب للزمن تنساني وانساك، سبقتك خطوة بالمستقبل تفيد، مدري شلون، والله ناسي، هذا من الشاعر. جازفتي بسمعتي بعشرتي وياك، هملت اسمي ودست فوق التقاليد. اي. مو نفس العمر بس كنت داريك. ما حسستك بفرق المواليد، اي، ومحسب للزمن تنساني وانساك. تكمله صح؟ اي، طويل، هو طويل. مزبوط. اليوم يا فيصل قاعد انا بكافيه عندنا باربد اسمه District 7. حلو. الكافيه كثير حلو وكثير جميل، وفي عالم كثير تيجي بتسهر فيه، بحبوه الناس كثير. فانا على سبحان الله، يعني لما اكون انا live او اكون ماسك الكاميرا، لما اقول الشعر بقوله من قلب. اي، انا شفت الفيديوهات. قلب. صح. إيه. فاليوم في عندنا مطرب اسمه ورد الطيراوي، ورد الطيراوي. طلع غنى قدام الناس، هم بيعملوا غنى وبيغنوا اشياء رايقة واشياء. فخلاني لما مسكت تلفوني والتهيت فيه، بس طلع شو سوى؟ نادى علي قدام الناس. حلو. انا اول مرة بحياتي بطلع قدام الناس وبقول شعر. فيصل، وجهي صار زي هاي. يا هاي عشتها ويا نبيل من طلعنا. قسما بالله يا فيصل، وجهي اجيت بدي افل، بدي اروح، صارت الناس تقول لي ارجع ارجع، وين رايح؟ تستحيش، يلا، صار يزقفولي، انحرجت. قسما بالله يا فيصل اني بس مسكت المايك، اول شيء قلت لهم الله يمسيكم بالخير. هي الله يمسيك بالخير قبل ايه. والله قبل فيصل. بعدين قلت لهم بيتين بسيطات اكسار عشان اخلص. ايه، ايش قلت؟ قلت من عندها وبعد صارت لي عبره. وعرفت شلون اخلي خطوط. وعرفت شلون اخلي خطوط حمراء وبنادم تحبه ويما ترتاح. فهو رد علي بشيء عراقي بسيط، ما نادم عليك ولا على الصار، نادم على القلب ما عرف يختار. ما عرف يختار. ايه، وقلت بيت ثاني، والله العظيم اقول لك هسه انا قاعد اسولف معك نسيته. ففي بنت مشهورة عنا على السناب طلعت لي بال explore، باقي تصور لحظة بلحظة لما نادوا علي واني منحرج. اقسم بالله اني اقول لك قد ما استحيت من حالي عملت skip، ما كملتش والله العظيم. انا نفس الشيء، اني انت شعر، اني غناء، اني نبيل اديب. اول ما تعرفت عليه صارت له حفلة بام اي 9، ام اي 9 هنا قاعة قويه، يعني مسرح، كلها اجت هنا، راغب علامة اجى، هواي يعني فنانين اجوا على هذا جاي يغني نبيل، اني قاعد انا وصديق نبيل قاعدين على الطاولة والله ونسمع نبيل، ولا مرة صعد مسرح بحياتي. الفيديو واصل 7 مليون، نزلته شفته، اقسم بالله شفته، صح. شفت وعرقان ومتوتر، يبدي الوجع وتموت ريلي. هو هذا اول مرة اصعد مسرح. يا محمد الصاربيه، يا محمد. بس بعدين هسه تاقلمت عادي. لا هسه طبيعي، توتر كان. هي 10 ملايين واصل يا 6، غير طبعا 10 ملايين. شفته والله، شفته جايب 600,000 like او 500,000 like. اي والله. كان احلى موقف. لا والله العظيم ما احب اشوفه، شو ما اشوفه اسوي له skip مثل الامس. ان شاء الله، والله العظيم انا سويت skip على السريع. يا اخي ما والله العظيم يراد له المسرح، يراد له يراد له. ان شاء الله، ان شاء الله، الله اذا طعمني رحله على العراق باذن الله الا اجيك فيصل. والله تم، حياك، والله العظيم تتونس تتونس تتونس. هسه خلاص محرم وهاي راح على ما تجي يكون خلصان محرم كامل، العالم ترجع، هاي امسيات شعريه. وقتيش محرم؟ وقتيش؟ محرم هسه خلصت الزيارة على ما اظن، صح؟ كومنتيه خلصت. ايه، خلينا نحترمهم شوي لبين ما يخلصوا ان شاء الله. اي طبعا، اي خلص هسه ميكس، يعني لحد ما تجي انت يكون كل شيء خالص اصلا. ان شاء الله يا رب، الله كريم. والله العظيم لا تتونس، فعاليات راح تسوي، راح تعيش كل لحظه. انت حرفك انسان تحب توثق كل شيء، راح تعيش فعاليات حلوه. مو بدي اعيش فعاليات حلوة فعليا. والله تعال وكل بس الطيب، احسنتي، بس الطيب وتزبط الدنيا. اجمع لك كم بيت محترمات واجمع لك انت كم اغنية مرتبه، جهز لي الامور. الك حجي، الك. والله حبي. حبيبي حبيبي. احبك يعني. Bye. Bye يا عم. الله يوفقك حبيبي، me too. هذا.